السلام عليكم خاوتي. هذه Chevrolet Sail فيها موتور شوية مخنوق، فيها problème، l'accélérateur ما dépassيش 3000 tours minute، 3000 35، بعد يبدا ينقص ينقص ينقص، يلحق حتى ل 20000 tours minute ما يزيدش، و des fois يولي couper، يدير les coups في الطريق. دوك حنا كي vérifiينا لقينا، قلت انا بالك يقدر يكون catalyseur مبوشي ديالو. انا نحينا كاع l'échappement، الموتور ولا تسرح ولا يكسيري لي حتى ل 60000 tours minute. من بعد عاودنا رجعنا ال catalyseur، لقيته مليح، الموتور قاعد ي fonctionner bien، معناتها ماشي catalyseur. رحنا partie partie، ومن بعد démontيتو هنا في النص. كي démontيتو قاعد يكسيري لي bien، كي montيت ال silencieux l'arrière ولات ما تاكسيريليش. هادي Chevrolet Sail. Bon، ال pot d'échappement l'arrière، شوفوا خوتي واش فيه. هذا واش لقيت فيه الداخل، شوف خوتي شغل شعرايه، هذا مبوشي. شوفوا هاوليك، شوف pot d'échappement ديالو، اني طرطقته من داخل لقيت فيه هاد الشعر، هذاك شغل شعر، هذا شعره. شوفوا خاوتي واش لقيت فيه. ال pot d'échappement ما قدرتش نرفدو من ال poids، ودوكا ولا خفيف كي نحيت له هذاك ولا خفيف. راني débouchيتو كاع من الداخل. Donc ce que fait problème هنايا، pot d'échappement هذا تبوشا من هذا الحشيش ولا الشعر ولا مع باش داروا له. Toute façon ردوا بالكم من هاد les échappements، هادو les échappements ماشي مطابقين مواصفات المعايير العالميه، لاخاطش هاد ال pot d'échappement normalement الداخل تجي séparé، c'est un silencieux، يجو فيه des plaques لداخل ويجي خفيف كي ترفدوه. بصح لو كان تشمخوه بالماء او يتقال يولي ثقيل بزاف ويتبوشا، وحنا نعرفوا بلي موتورات l'essence كاع يخرجوا الماء من الداخل، c'est pour ça لي تبوشا، يولي هذا يتشمخ يولي مبوشي. هذا كيتشمخ يبوشي كاع ال pot d'échappement لداخل. شوفوا واش ولا فيها الداخل. والسلام عليكم.